Bon, les invités, مرحبا بكم. كاين من المغرب، تونس، سوريا. واخا كنقولوا لكم مرحبا بكم في بلادكم الثاني. دابا كيعجبكم الحال مزيان؟ ها دابا كدوزوا معنا شي سويعه مزيانه وعجبكم الكسكسي ديالنا، الشريبه بالبوراك. يا ميت اهلا وسهلا، مرحبا بكم. Bon جماعه، عجبكم الحال؟ Bien. تفهموا كاع العربيه؟ قلبوها l'anglais، l'anglais غير how are you بالعقل يا صاحبي، فهم غير how are you. شوف، ال 8 مارس، ال 8 مارس عيد المرأة. بمناسبة ال 8 مارس اللي فات، عيد المرأة، نشكروا كاع النساء تاع الجزائر وكاع النساء تاع العالم bien sûr. حبيت نقول انايا للرجال، les hommes les mariés، باللي المرأة الجزائرية surtout c'est l'oxygène تاع الراجل. C'est vrai ou pas? المرأة c'est l'oxygène تاع الراجل، هي الصح كاع في الدار. الدار بلا مرأة كاين الماكلة بلا الملح. Donc ça fait المرأة لازم نعطوا لها قيمة كبيرة. طول التصفيق على المرأة الجزائرية bien sûr، même si ما كاش بزاف. شوف، راجل على بالك وعر وعر، يحب مسكين tellement يحب ي appliquer surtout تاع حلال أربعة. والله غير نساها، surtout مع la femme algérienne، غير نسى جدها كاع. المرأة normalement ديرها في عينك ما تحكش، normalement ديرها في راسك، فوق راسك. المرأة على بالك الرجل يجيبها صغيرة في العمر، tellement العساب مسكينة، الدرية سهرات، مرض ولادها تمرض، ما كلاوش، ما تاكلش. ومن بعد يجي سي خونا يقول لك المرأة اللي طيح الأولى على راجل. C'est normal. Normalement مرتك لا إلا تحب مرتك صح، لا يعني الخير الكبير اللي ترجع لها لمرتك، جيب لها واحدة تاع 20 ولا 25 تعاونها في الدار. تعاونها، ما تمرض ما والو، هي غير في la chambre، جيب لها الماكله. شكون كي انت؟ وعلى بالك الا فاقت لك مرتك بلي حبيت تعاود تزوج عليها، دواء تاع الفيران، والله غير تموت à petit feu. حبيت نسقسي الرجال، الرجال surtout، surtout les mariés، est-ce que زعما الواحد كي يروح للخدمة الصباح تقابلوا مرتو زعما بالهضور bien، زعما طلعوا ال moral؟ زعما par exemple تقول له، تبعوا للباب: راجلي العزيز، ما تطولش parce que على بالك نتوحشك toute la journée، ما نقدرش نقعد بلا بيك. Est-ce que كاين راجل اللي تقولوا مرتو هكذا؟ يا ودي جيب تعيطلو باسمو، ها شي تعيطلو باسمو قبل نهار يتزوجوا، après ça y est. يا راجل، على بالك من المصرية ولا القوريه ولا لا صا لا لا مصرية surtout، رايح راجلها للخدمة وتبعو: استنى يا حبيبي، استنى لحظه، استنى ثانيه. عايزه ايه؟ ما تتاخرش يا حبيبي عشان هتوحشني طول النهار ده قوي قوي، ما اقدرش اقعد وحدي البيت من دونك يا حبيبي. تعرفني يا دنايا، ما اعرفش اقعد للبيت والعيال، انا والعيال وانت مش موجود. طلعت له ال moral: ايوه يا دنايا، مش هتاخر عليك، من عينيا. دي عايزه حاجه؟ لا، انت انت عايزك انت. اي في سوريا هتقبرني بالعمي، مو هتاخر علي. ها اي la femme algérienne، la femme algérienne راجلها مشى للخدمه، بغى يسييها، هي ركده: هاني ماشي الخدمه. ما رجعتلوش، ركده تشخر. عاود la deuxième fois: هاني ماشي الخدمه. روح روح لهنا يردك، روح حتى يسمعوا كاع الناس. ها جا خدمت في حياتك؟ ايش عي شوف ليكو ليكو كس ليكو. هيا مسكين كلاتو ماكله. روح لهنا ردك، راح راح راح، ان شاء الله jamais انت انا اللي زوجت بيك. هيا مشى. راحت له مسكين، ما كان والو، ما عندهاش كاع la femme algérienne sentiments. هيا جا خرج وتستنى، استنى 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 استنى، راجلي العزيز العمر، استنى ما تروحش، واش كاين؟ هاك دير la poubelle هذه معاك. هذا واش مليح الراجل مسكين. شكون اللي عنده les sentiments، المراة ولا الراجل؟ شكون؟ لا يا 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 الراجل هو اللي عنده les sentiments، سبحان الله، حاجة باينه. على بالك المراة موسوسه grave، المراة surtout la femme algérienne موسوسه grave. على بالها راجلها بلي يبغيها، mais لازم t'assurer، هادي يبغيني على بالي، mais لازم n'assurer est-ce que 100%. قاعدة في الطاقة تستنى راجلها وجا، حبت تسيه، كتبت له بريه، قالت له انا عييت من الدار هذه، ما نزيدش نريح في الدار هذه، راني عند دارنا. كتبتها له، حطيتها فوق المطرح وهربت تحت المطرح باش تسنى la réaction تاعو كيفاش يدير. دخل السيد، فاتحة فاتحه، ما كاش. دخل la chambre، وراكي؟ ما كاش. hop، لقى بريه: انا عييت من الدار هذه، ما جيتش نقعد هنايا، دارنا. طب ça tombe bien، اوف، الحمد لله ما كاشها. ويعرف التليفون، اسمعي، شوف، الحمد لله ما كاشها هذيك، على بالك ندمت انا اللي خزي انا تزوجت بها، لو كان عرفت كنتي الاولى خير. هي تسمع تخرج، ما كاش منها مارقه، ça y est، لاحت روحها تحت المطرح. قال اسمعي، نبدل ال costume وراني جاي، نروح نتعشاو برا. طاك، حكم ورقة كتبها لها، حطها فوق المطرح، هو خرج، غلق الباب وخرجت. ما شكيتش فيه pour rien، والخداع وعنده مرته واحدة اخرى. درت لقات ورقه: انا راني رايح نشري قرعه تاع كوكا من الحانوت، خرجي تحت المطرحه يبانوا رجليك. هكذا هو محاينك. ça y est، يبغيك راجلك، ça y est. الوسواس، surtout النساء عندهم الوسواس grave. عفوا عفوا، يعني لا لا لا، ما لازمش يغيظهم الحال النساء parce que